في 5 حاجات لو عرفتهم عن الصلاة مش هتفوت ولا فرض نهائي، ورقم 5 أنا متأكد إن محدش يعرفها. أول حاجة وهي إنك لما تسمع الأذان وتردد ورا المؤذن، ربنا سبحانه وتعالى بيغفر لك بقدر كل واحد سمع الأذان وصلى بالأذان ده. رقم 2 وهي إنك لما تيجي تتوضأ كل نقطة مية بتقع منك بيقع معاها سيئاتك. رقم 3 وهي ان كل خطوه بتخطيها للمسجد ربنا سبحانه وتعالى بيرفعك درجه وبيحط عنك سيئه. رابع حاجه وهي انك لما تبدا الصلاه سيئاتك كلها بتتشكل وتوضع فوق راسك، واول ما تسجد او تركع السيئات دي كلها بتتلاشى، وربنا سبحانه وتعالى بيغفر لك سيئاتك كلها بسبب الصلاة. رقم 5 وهي انك اول ما تخلص صلاة وتبدأ تقول اذكار الصلاة اللي هي سبحان الله 33 واستغفر الله 33 والله اكبر 33 وتكمل ال100 بلا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وتقول آية الكرسي، ربنا سبحانه وتعالى بيغفر لك ذنبك كله، ومش بيكون بينك وبين دخول الجنة الا انك تموت. اول ما تموت تخش الجنة على طول. ربنا سبحانه وتعالى بيكلف الملائكة ان هم يدعوا لك، ودعاء الملائكة مستجاب. بس كده، ما تنساش تصلي على النبي وتذكر غيرك. سلام.